حنا دابا كاين بعض الناس فيهم شي قاعدة خايبة، الا جا واحد الولد جا يخطب من عندهم، وجا مسكين دري مثلا ولد دمار خدام بين راجل تيضرب تماره في شي صنعه ولا في البني ولا في شي حاجة وتيخدم، وتيجي تيقول له ولدي خصك تجيب والديك، الله يرضي عليك خصك تجيب والديك، الا جبتي والديك مرحبا بك. ولا كان شي واحد جاب شي كاتكات وجا لاباس وجا مبضض، ما تيبقاش تحاسبوا معاه يقول يجيب والديك، تيقول الله يكمل عليك بخير يا وليدي. بزاف البنات تيصيدوا في هذه القضية هذه، تتشوفوا عنده الطوموبيل لابس مزيان، تيجيب لها كارطونه ديال الكذوب، كارطونه ديال الكذوب تيكتب عليها وتيزلقها، تتخاف تقول انا راه غير صادفني، ما عرفت كيفاش تصادفني، ولا حريفي صادف هادي وهادي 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 وهادي، هي تصحاب غير هي زعما حتى تلاقى بها، غير هو هذاك مول الكات ولا مول الطوموبيل الواعره ولا داك السيد الواعر اللي تيبان شخصية وكذا، زعما شافها من دون الناس. وهذوك هما الخطيرين، تنقولها انا، هذوك هما الخطيرين. عنده طوموبيل، عنده الخدمة، وعنده الدار، وعنده هادو وعنده هادو، باقي ما مزوجش. هذا خص ما تزوج بالبنت، تحاسب معاه مزيان، تحاسب مزيان، تحاسب معاه مزيان، لان تخيل تيجيها واحد جمعت فيه الكمائل، كل شيء فيه مزيان، عنده الحديد، عنده الطوموبيل، عنده كذا وعنده كذا وعنده كذا وعنده كذا. اغلبية ما تصدقش، تيكونش هو هذاك الا كان العائلة ديالها ولا قريب لها، وتيبين لها كل شيء، تيبين لها كل شيء، كل شيء سهل. الدار هي عندنا دابا، الطوموبيل هي خصني ندوز سنتين permis باش تبقاي تسوقي، ما تبقايش خصك تشوف شي طوموبيل صغيرة، والدار هي كاينه، وباش نهضر مع والديك على قضية العرس، تيبقى تيعطيها واحد الكمشه ديال.